داكشي عاوتاني رجعني. ايوا دابا عاوتاني ان شاء الله باغي نمشي الى كتاب. لا ولكن عمرك واجهتي الوالد ديالك؟ ودابا المشكل واخد لي passeport ي. اسمعني. انا باغي نمشي، فهمتي، انا باغي نمشي ان شاء الله. والمدام ديالك غتصاوب لها الوراق؟ هادشي اللي كاين ان شاء الله. بغيتي تمشي علاش؟ كيقول لي بقى معانا هنا، فهمتي، وانا باغي نمشي. وهو الوالد داير شي حاجة زوينة في المغرب، مثلا عنده business، عنده شي حاجة؟ عنده business. وانت علاش ما بغيتيش تجلس في المغرب؟ ما عجبنيش، فهمتي، باغي نبدا حياة جديدة انا بوحدي. الوالد ديالك عنده جنسية امريكانيه؟ عنده جنسية. الوالدة؟ الوالد ديالي عاش 40 عام في امريكا. 40 عام؟ 40 عام. عندك خوتك حتى هما تولدوا في امريكا؟ كلهم هما في امريكا ولا في المغرب؟ عندي خويا واحد اللي تزاد في المغرب. لا، وهو مشى لامريكا؟ كلهم في المغرب، كلهم في المغرب. عندي اختي وحده اللي في امريكا. وخوك الاخر تا هو خدا الجنسية، خدا الوراق؟ كلنا عندنا الجنسية. دابا نتوما عائلة مغربية كلها جنسية امريكانيه في المغرب. والوالدة مغربية؟ الوالدة مغربية. وانت الوحيد اللي باغي تمشي وما خلاكش؟ باغي نمشي، كيقول لي لا بقى معايا هنا خدم.